معقول ألما؟ الكاميرا كيف وصلت لعندك على البيت؟ لك ما بعرف ما بعرف ما بعرف. لك شو يعني ما بعرف؟ ما بعرف، ما عم بتذكر، ما عم بتذكر شيء، ما عم بتذكر، أعصابي تعبانة، كلني مشوشة، ماني منيحة، أنا ماني منيحة. قل لك شيء؟ أنا اللي ما عم بعرفك. شو هذا الوضع اللي أنت فيه؟ أنت ليه هيك؟ أنت مو نفس ألما اللي أنا حبيتها. كريم، كريم أنا أنت لازم تصدقني، ما بعرف شلون بس لازم تصدقني. أنا حابب صدقك، متمني، بس أنت ما عم تقولي شيء منطقي بالمرة. لأنه كمان اللي عم يصير معي ما له منطقي بالمرة. أنا رح جن رح جن رح جن. لا لا لا، لحظة لحظة، لا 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 لا، في حدا، في حدا هو اللي مخطط لحتى يصير فينا هيك، في حدا هو اللي بده يوصلنا لهون. ايه ايه بلا بلا، أكيد في حدا، في حدا. حدا مثل مين ألما؟ حدا مثل مين؟ ممكن تكون فلك؟ ايه فلك ما بتعرف بعلاقتنا، ولو كانت بتعرف ما كانت رح تضل ساكتة. فلك انت بتعرفيها.